هم اللي متزوجين. ما شاء الله تبارك الله، والله حارة السعد، والله والله سموها حارة السعد دي. ما شاء الله كلها فراح وكلها حي الرحمانية، الله يسعدكم. ودولي الظاهر اللي جاتهم بنية وسموها سويرة على جدتها، تربى في عزكم ان شاء الله، الله يصلحها يا رب. والله انتم ما ادري وش وضعكم، فلتركم ذا مواليد ولا زواج ولا كذا طنخة كذا، بس شفتوا جيرانكم حاطين فلتر وحطيتوا نفسهم. ما شاء الله تبارك الله، ابشري ابشري يا جوجو، ابشري لش بعضيد، ابشري لش بخو، الله يجمعكم ولا يفرقكم ان شاء الله. ابشري لش بخو، لا اله الا الله، طلعوني طلعوني من ذا الحارة يا جماعة، طلعوني. ألف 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 مبروك لأخونا صلاح العرفج لقدوم مولودته العنود، الله يجعلها عبدا صالحا إن شاء الله، وتبر فيك وفي والدتها إن شاء الله يا رب. ألف مبروك يا أخونا صلاح. ولا يفوتنا أن نبارك لأخونا صالح لقدوم الشبل سلطان، الله يجعله عبدا صالح ويخلي لك. والله العظيم أن أطلع من الحارة ذي وما عاد أدخلها، وأشيلها من التحديد حق جوجل ماب عندي، واشيلها من الخريطة كلها. عموما مبروكين مبروكين.